السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده اول فيديو ليا بعد الولاده. عايزه اقول لكم انا غبت قوي قوي عن القناه بتاعتي، بقالي ما صورتش، بقالي 10 شهور. ففتره كبيره، اول مره في حياتي تحصل، اول مره اسيب شغلي ودنيتي وحياتي كلها. وقفت حوالي 10 شهور، والحمد لله الحمد لله. طبعا ولدت الحمد لله وجبت الياس، ربنا يحفظه ويبارك لي فيه. طبعا انا كنت مهمله في فتره الولاده وبعد الولاده، مكنتش باخد فيتامينات ولا اي حاجه، وتركه نفسي اللي يعني لمجاري الحياه كده، لمجرى الحياه. وبجد والله كنت حاسه ان انا تايهه في دوامه، حرفيا في دوامه. عايزه اقول لكم ان المطبخ ده متروقش، يدوبك كنت بعمله حرفيا بس على الوش. فطبعا انا لما جيت اصور الفيديو ده، ليه ما صورتش بقى ميك اب ولا سيرامات ولا ريفيوهات والكلام ده؟ لا، حبيت ان انا ابدا ب ان انا اروق المكان اللي انا بقف فيه على طول واتشجع معاكم. طبعا انا من الناس اللي بتشجع جدا لما بتفرج على فيديوهات زي دي كترويق وتنظيم والكلام ده. فقلت اكيد في ناس برضو اكيد زيي محتاجين حد يديهم طاقة، محتاج حد يديهم تشجيع ان هم يقوموا، ما يقفوش مطرحهم، ما يقوم يعني يكملوا يسعوا في الطريق اللي هم كانوا ماشيين فيه. مرة واحدة حسوا ان هم حاجة وقفتهم، حاجة مسكاهم عن تحقيق اللي هم نفسهم فيه. فطبعا هو صعب جدا ان الواحد يقف مطرحه ما يتحركش. وطبعا انا جربت الموضوع ده لان انا صدمت، يعني صدمة. فالصدمة دي اثرت عليا نفسيا وجسديا وكل حاجة. الحمد لله الحمد لله، بس كانت احلى صدمة الحمد لله، ربنا يحفظه ويبارك لي فيه. فسبت بقى نفسي وزدت جامد جدا، طبعا واخدين بالكم، لان انا لو انتم متابعيني من زمان انا تخنت حوالي حاجة و40 كيلو. يعني رقم كبير، رقم كبير. ان شاء الله ارجع اخسهم باذن الله ونفسيتي تبقى احسن وكل حاجة ان شاء الله، مستبشرة خير باذن الله. فطبعا حبيت اروق المطبخ، حبيت يعني ده اكتر مكان انا بقف فيه الفترة اللي فاتت. فحبيت ان انا اقف اخلصه، عشان هو ده الحاجة الوحيدة لو انا خلصتها بحس ان يعني الشقة متروقة من الاخر. فزي ما انتم شايفين كده الدنيا مبهدلة بصراحة. فحبيت ان انا اروقه. طبعا عايزه اقول لكم الكوفي ميكس ده اللي هو الكوفي ميكس ده، انا واحده من الناس عمرها ما حبيته، بس قلت اجربه ممكن يكون اتغير. انا عارفه ان هو مقطع، فقلت كده ايه، لقيت ام خالد بتشربه والكلام ده، فانا قلت ايه اجربه. بعد كده قلت لما عرفت ان هو مقطع وكده، فقلت لا ما اجيبوش. لقيت بقى جوزي جايبهولي، ما هو ما يعرفش طبعا ان هو مقطع والكلام ده. انا لما جايبهولي عرفت ان هو مقطع. فطبعا معرفتش ارجعه لان كان عليه عرض والراجل كان بعيد جدا جدا، فمعرفتش طبعا. المهم عايزه اقول اللي بيشربوها بجد طعم وحش قوي، وبيشربوه ازاي بجد والله؟ بحس ان انا بشرب ميه. يعني انا قلت هيبقى حلو وجميل، حسيت ان انا بشرب ميه. مش يعني انا من عشاق القهوه يعني بطريقه يعني مؤثره على صحتي بصراحه، بس انا بحبها جدا، يعني مقدرش استغنى عنها، يعني لازم يوميا اشرب قهوه. فبصراحة طعمه مش حلو خالص ومحدش يجربه. كمان هو اصلا كمان مقاطعة، يعني ملهاش اي لازمة بصراحة، يعني مش حلو اصلا، وحرام الفلوس اللي انا دفعتها مش حلو. بس الحمد لله خلاص. يعني قلت بقى ايه، هخلي عندي بعمل للمدرسين يعني لما بيجولي البيت والكلام ده، فبعمل منه ليهم وخلاص على كده. قلت عشان يخلص. زي ما انتوا شايفين كده بحاول ان انا اروق المطبخ. الرخامه بقالها كتير قوي ما مسحتهاش مسحه كويسه، فقلت ايه اتشجع بقى كده. والحمد لله الحمد لله اهو خلصت الرخامه ومكنه القهوه. عايزه اقول لكم ان البنات اللي هم ما بيعرفوش يعملوا قهوه او كده حلوه مش وحشه. وقتها كان برضو كان عليها عرض. طبعا انا كنت بحاول الملم في المطبخ باي طريقه، لان المطبخ كان فعليا يعني انا بالنسبه لي المطبخ ده كده مش متروق خالص. سلم على الناس، لهم اهلا. ليه؟ قول لهم اهلا. ليه؟ قول لهم اهلا. لا قول لهم انت كنت عايز تعمل ايه؟ عايز تخرب المطبخ؟ لا انا معايا مودي انت ومودي تخربوه؟ اه شكرا. فهو ابن امبارح كان بيقول لي انت بتروقي واخش اخربهولك، مع ان انا طيبه معاك. مودي مش انا طيبه؟ طب مش انا طيبه معاك؟ ليه تخرب لي المطبخ؟ اخربك لا بجد؟ ازعاك بجد
انت جميل. هو زي حماد. صالح بعض. مش انت حبيبي؟ ايه ايه كل صابون ده. كل الصابون ده. مش كنت بمسح الرخامة صح؟ انا شفت شكل. بجد عشان انت كنت بتلعب. طب ايه رأيك كده المطبخ بقى شكله حلو؟ انا صحيت. صح. طبعا عايزه اقول لكم المساحه دي عمليه جدا وحلوه في الرخامه وحلوه كمان في الازاز. حوض وحش. ما هو الحوض وحش بقى بسبب ايه بقى يا جدعان؟ انا لما جيت الشقه وكده الحوض ده كان بيلمع لان انا كنت جايباها خامه نظيفه جدا. فقلت ايه عشان المعه اكتر ما شاء الله عليا رحت لدلقه الفلاش على الحوض. فالفلاش بدل ما يلمع اسود. يعني محدش يستخدم الفلاشة على الحوض خالص ولا على البوتاجاز، حرفيا بيدمر الحوض زي ما انتوا شايفين كده الاسود ده من الفلاش بوظ لي الحوض تماما. فطبعا مش هعرف اغيره للاسف يعني. فالفلاش اوعوا تستخدموه لاي حاجه في المطبخ، حاولوا تستخدموه بس في الحمام. وعايزه اقول لكم بقى ان البوتاجاز بقاله اسبوع حرفيا دمار يعني. الحمد لله ان انا اتشجعت وقلت اعمله. الحمد لله البوتاجاز لما بيكون نضيف والمطبخ واحد بيحس كده اللي هو ايه عايز يخش يشقر عليه ويخرج. فالحمد لله فقلت بقى اعمله بالمره كده. وده منتج ده كلوركس ده انا بحبه جدا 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 في الحمام للحوض للبوتاجاز للارض كل حاجه. بحس ان هو بينظف كده وبيدي لمعه وبالاخص كمان للحمام بيشيل الصفار اللي بيبقى في الحمام. حلو جدا ومش غالي وجميل. استخدموه وقولوا لي رايكم فيه. طبعا انا ما كملتش بقيه ترويق المطبخ بسبب ان ابني صحي. فطبعا اضطريت ان انا اخلص البوتاجاز بسرعه وبعد كده اروح له لان ما كانش ينفع اغيب عليه لان هو تعبان. فادعوا له بالشفاء ان شاء الله. اشوفكم في فيديو قريب.